ورحمه الله وبركاته. اهلا بيكم في مطبخ دعاء العدلي. النهارده هعمل لكم جمبري في الفرن. بجد هيعجبكم عن ثقه، ان شاء الله هتجربوه يعجبكم. نقول المقادير. نص كيلو جمبري اللي هو روبيان، بصلتين متقطعين شرايح، حزمه بقدونس، لو حد عايز يحط كزبره او شبت عادي مفيش مشكله، وطماطمتين متقطعين شرايح، فلفل رومي مع فلفل حراق، توم مفروم، كاري وكمون وملح وخل. هوريكم طريقه تنظيف الجمبري. نفتحه كده من الظهر، هنلاقي فيه عرق رملي اهو، شايفينه؟ ده لازم يتشال اهو، شايفينه؟ ويتنضف كويس. انا شلت 2 على جنب عشان اوريهم لكم اهو. بصوا بالطريقه دي، فتحه خفيفه كده بس. شايفينه اهو؟ ده لازم يتشال ويتنضف كويس. هنقول لكم على الطريقه. هنحط البصل والفلفل والبقدونس والطماطم وشويه ملح. الوصفه دي فيها ليمون بس نسيت احطه في المقادير، هحطه بعدين وهوريكم. لازم بايدينا كده نضغط عليهم جامد عشان كلهم يطلعوا ميتهم بالشكل ده. هنحط طاسه على النار بس ما يكونش فيها حاجه بتتحرق يعني. بصوا عشان دي هتدخل الفرن. هنحط الثوم، هنشوحه شويه. هنحط يعني معلقتين زيت كده مش كتير، وحوالي 4 فصوص ثوم. مش هنحمره قوي، يا دوبك كده تشويحه ريحته تطلع بس. وهنحط الجمبري. وهنحط الكاري والكمون. هنحط شوية ملح. معلقة خل كبيرة. اهو ابتدى لونه يغير. اول ما لونه يبتدي يغير كده هنحط عليه الخلطه اللي احنا عملناها. بالشكل ده.
هنجيب ليمونه، طبعا دي متفرزه مش طازه، هنقطعها عليها شرايح كده. اللي بيحب الليمون ممكن يعصر عليه نص ليمونه، بس احنا مش بنحب الليمون قوي، فانا هكتفي باني اقطعها كده شرايح. بالشكل ده. بس كده، وهنطفي عليه وندخله الفرن على درجه حراره 200 ربع ساعه بالظبط، ما نحطوش اكتر من كده، وان شاء الله هوريلكم. شايفين اهو، حطيت عليه نص كوبايه ميه، نسيت اقول لكم، ودخلته الفرن ربع ساعه بالظبط، اهو طلع بالشكل ده. هقدمه في طبق واوريه لكم اهو بعد ما غرفته. بصوا موضوع ان هو يتفتح من الظهر حتى بيبقى سهل في اكله ازاي. شايفين في تقشيره هيبقى سهل جدا. شايفين؟ طبعا اتمنى تجربوه، لان انا متاكده ان شاء الله هيعجبكم. لو عجبتكم ما تنسوش تكتبوا لي في التعليقات، وما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس واللايك اللايك اللايك ثم اللايك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.